اهلا وسهلا متابعي القناه، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. رجعت لكم اليوم فيديو جديد ونهار جديد. اليوم فيديو حصري على القناة ان شاء الله، افتتاح محل canapé déco. كيف ما كتشوفوا ما شاء الله المحل تبارك الرحمن. اليوم ان شاء الله الافتتاح ديالو، وان شاء الله غادي نصوروا لكم. بالنسبة للناس اللي غيبغيو يجيو ان شاء الله للمحل، بالنسبة للعنوان ان شاء الله غيكون في اخر la vidéo. خليكم معايا باش غتكتشفوا معايا المحل. ما شاء الله كيدير تقريبا اي حاجة خاصة بالاثاث. غنبداو لكم باول تفريشه. كيف ما كتشوفوا ما شاء الله توب رومي. شوفوا كيفاش جا البنات في التفريشه. شوفوا معايا les coussins، تبارك الله الخدمة ما شاء الله عليكم. بالنسبة لهاد التويبات هادو غادي نوريكم الثمن ديالهم. بالنسبة للناس اللي غادي يبغيو هاد الشيء يعني مفرش جاهز، يعني تقدروا اي عبار ديروه كيف ما كتشوفوا. بالنسبة المتابعين ديالنا كيف ما كتشوفوا هادو هما اللوان اللي كاينين في هذيك التفريشه، ياك اللي déjà صورنا لكم. كيف ما كتشوفوا بالنسبة لهاد الثوب شي حاجة première. اييه شوفوا معايا البنات، اييه شوفوا معايا ما شاء الله، يعني تبارك الرحمن شي حاجة. شوفوا البنات وديناهم الثمن مناسب. البنات غادا نقول لكم واحد la remarque غير باش تعرفوها. بالنسبة للتفريشه اللي شفنا دابا، انا غنوريكم واحد ال remarque باش ما تطيحوش في ال piège. كاينين الناس دابا كيعيطوا ليا كيقولوا لي شوفي راه شفنا شي حاجة بقل اولا شفنا شي حاجة بكثر. راه يعني ال tissu راه كيكون فيه كاين فرق، راه كاين premier وكاين deuxième وكاين يعني راه كاين بزاف هاد يعني راه شي حاجة غتكون qualité زوينة راه اكيد غتكون الثمن ديالها ديال ال qualité ديالها. بحال هاد ال simple شوفوا معايا البنات 50 درهم. وغنوريكم دابا واحد القضية غير باش تشوفوا ان الثوب راه فحال وانتم ما غتعرفوش انه qualité ولا ماشي qualité. بالنسبة للبنات لهاد التفريشه هادي كيف ما كتشوفوا، هاد ديفانو هذا الثوب اللي مصوبين منه شي حاجة qualité، ياك qualité ديالو ماشي هي هادي. غير بغيت نوريكم راه كيبان لكم فحال ها نتوما بحال، ولكن هذا فحال هذا solide كيصبر بنادم اللي كيجلس عليه كيصبر ليه سنين. اييه هذا لا، هذا غير ديكور خفيف. علاش درناهم حنايا في les coussins؟ حيت les coussins كيبقاو غير كان décoration. وبالنسبة للديفانو راه اكيد بنادم كيكون احتكاكات كيبرك عليه، يعني نعم. هذا هو اللي كاين. انا غير بغيت داكشي اللي كاين. شوفوا راه نفس الثوب. ها هي الكتالوج ديال هاد الديفانو، ها هما. شوفوا معايا عندنا الالوان بزاف فيهم. بالنسبة لهذا الشيء anti-tache، les goûts les couleurs ne se discutent pas comme ils disent. عبد الحكيم خويا. وشوفوا معايا البنات الخدمة ديال هاد التويبات هادو كيف ما قلت لكم شي حاجة première. اييه تبارك الله عليكم، زعما صراحة ما شاء الله المحل في المستوى، وحتى ال service تبارك الله عليهم زعما صراحة. المهم بالنسبة لهادو يعني اللي بغى مثلا تفريشه تفرشوها ليه، يعني غير تلامط كاينه موجودة. يعني اللي بغى، ما حنا ما كنفرضوش عليكم تفرشوا تفريشه كاملة مكموله، داكشي اللي بغاو هما اللي بغاو. بغيتو les coussins، بغيتو اي حاجة اللي بغاوها، هما جاو مشهينا في راسهم هذاك الشيء كنحطوها لهم حنايا. تبارك الله عليكم. كنوريهم les modèles اللي عندنا في المحل. اييه وديك الساعة اللي عندهم هما شي فكرة واحدة اخرى في راسهم كنصوبوها لهم. وعندكم واحد le choix كبير يعني ما شاء الله جايبين les catalogues وتبارك الله. حيت شي حاجة اللي ما كايناش هنا في المحل كاينه في stock وكاينه ثاني في ال magasin ديالهم. ما شاء الله عليهم، يعني كيخدموا الروس، كتخدموا راسكم. راسنا عندنا ال dépôt ديالنا، اييه ال tapissier ديالنا، عندنا الخياط ديالنا، تبارك الله عليكم. المهم كما قلت لكم بالنسبة لهادو راهم anti-tache، شي حاجة premier choix كيف ما كتشوفوا. والثمن ديالهم البنات 50 درهم، وشي حاجة رائعة البنات. راه غير غنقول لكم عرفتيني، حيت كاينه شي حاجة كتلقاها مثلا قلب هادشي وبهاد الزواقه. اييه و déjà انا صورتهم وكنشوف يعني انا باش غير سمح لي سعيد خويا. انا البنات راه كنقول لكم اللي كاين، باش من راه المصداقية هي كل شيء. يعني انا ملي خديت الثوب ومسيتو كيبان لي الثوب غليظ، الثوب كيبان لي غليظ، ها انتم في الملمس ديالو كيبان لي غليظ. المهم تبارك الله عليكم، زعما صراحة غندوزو دابا البلدي. اليوم اللوينات اللي فيهم déjà شافوهم معايا، شوفوا معايا، كاين هاد البوردو، كاين الصفار، كاين ال bleu، ال marron، الكرونه، داك الخضر الملكي. تبارك الله عليكم. زعما بالنسبة les coussins عندكم تقريبا، وريني دوك اللي باقين. شوفوا معايا، شوفوا معايا البنات الخدمة تبارك الله ما شاء الله. زعما صراحة شوفوا معايا هاد ال coussin هادي حتى هي، يعني داك الشيء اللي بغى شي حاجة كاين simple، كاين اللي غيبغي لسانات، كاين اللي غيبغي هذاك الشيء اللي كاين. تبارك الله عليكم. المهم غندوزو لكم دابا البلدي. بالنسبة للرومي كاين غير هاد la couleur، غير هاد ال design هذا اللي كاين، وتدخل شي حاجة ان شاء الله جديده. ان شاء الله غد ضروري غيكون الجديد. المهم حنا راه ان شاء الله اليوم في الافتتاح المحل، اليوم اول نهار في الافتتاح. المهم نبغيكم ان شاء الله تشجعوهم ان شاء الله ويكون غير الخير. الناس اللي غيجيو من طرفي اكيد معاملة غادي نقصوا عليهم، ياك ان شاء الله اكيد غادي تقادوا معاكم. المهم كيف ما كتشوفوا معايا البنات، شوفوا معايا البروكار ما شاء الله كيفاش داير، حتى هو شي حاجة غزاله، والثمن ديالو 60 درهم. بالنسبة لهذا البروكار هذا اللي غيبغي يفرش فيه شي حاجة غتكلفوا ليه بكل شيء نتوما. اللي بغى الناس اللي كيبغيو يتكلفوا بكل شيء راه كل شيء كاين، والناس اللي غيبغيو غير التفريشه يعني غير الطلامط راهم كاينين. اللي غيبغي شي حاجة ان شاء الله كاينه. كنقطعوا لهم الطلامط ديالهم كيمشيو. داكشي اللي كاين، يعني بغيت داكشي اللي كاين. يعني الا كان عندكم حتى خياط ديالكم بغيتو غير طليمطات جيو مرحبا بكم. بالنسبة لهاد هاد ال design هذا شحال فيه من لون؟ بان ليا فيه اييه هذا الاول هذا foncé ياك، beige foncé شوية، وهذا ال bleu، وهذا هذاك doré. اييه ما شاء الله فنين اللوينات ديالهم غزالين. شوفوا معايا البنات المخدة ديالهم كيفاش جات ما شاء الله غزاله. شوفوا معايا البنات ثاني موديل في البروكار كيف ما كتشوفوا حتى هو تبارك الرحمن شي حاجة واعرة. بان ليا فيه جوج تلوينات ياك سعيد خويا؟ ثلاثة اييه فيه ثلاثة ما شاء الله رائعين صراحة والله الا غزالين. كيف ما كتشوفوا فيه الباج، فيه هذا ال jaune هذا، وفيه داك الشويبي، ها هو فيه ال coussin مخيطه ما شاء الله. بالنسبة للثمن ديالو 89 درهم. كما قلت لكم اللي غيبغي ان شاء الله المحل يتكلفوا ليه بكل شيء يجي، واللي غيبغي غير تلامط، المهم اللي بغيتوها يكون غير خاطركم ان شاء الله. غنبقاو لكم نيت في البروكار ان شاء الله. ما شاء الله شوفوا معايا التفريشه كيفاش جات. غنوريكم هاد ال tissu ديال هذا هاد. شوفوا معايا البنات les coussins كيف ما درتو في هاد المخدة هادي، درتو في التفريشه ديال التلميط جاية مع هادي. شوفوا معايا كيفاش كتجي. بالنسبة الناس اللي غاديين يبغيو يديروا هاد العود، بالنسبة للعود راه كاين عندنا جميع اللوينات قول لهم كاينين. اييه كاينين عند. المهم قول لينا انت سعيد خويا. اييه كاين عندكم ال gold، ال gold، وكاين هاد الشامبان هاد، وكاين الابيض، وكاين ال marron، وكاين كاع كلشي. المهم تقريبا كلشي عندكم، كاين جميع الالوان اللي بغاو كاين. بالنسبة كما قلت لكم هاد التفريشه هادي الثمن ديال الثوب هو هذا عندكم، هو ديال كيدير 89 درهم. 89 درهم كيف ما كتشوفوا هو هذا. شوفوا معايا تبارك الله كيف ملي الحاجة ملي كتفرش كتبان كثر سعيد خويا. اكيد اي حاجة يعني تقدروا تحقروها ولكن ملي كتفرش راه كتعطي ثاني واحد الجمالية اخرى. شوفوا معايا فيه deux couleurs، فيه هذا ال rose هذا وفيه هذا اللي واحد ال ciel بارد. المهم. المهم ما عرفتش هاد la couleur هادي شنو غنقول لكم شنو سميتها. تبارك الله، زعما صراحة ما شاء الله عليكم. غنبقاو تاني كما قلت لكم في البروكار. شوفوا معايا هاد الثوب هذا، هذا بروكار شي حاجة ديال تركيا، شي حاجة هذا موديل جديد تقريبا، غنقولوا اخر ما كاين، اخر ما كاين في البروكار. شوفوا فيه هاد ال gold هذا وفيه هاد ال bleu، ما شاء الله. تقريبا هاد اللوان زعما صراحة كيجيو في الصالونات كيعطيهم واحد الجمالية ما شاء الله. بالنسبة كاين حتى الباج. كاين حتى الباج ديالو هي الفوق. ايه، شوفوا معايا، ما قدرناش نبقى نجبدوا لكم كلشي. شوفوا غير صبروا معنا في la vidéo. شوفوا معايا هاد ال gold هذا فيه هاد المخدة هذه مخيطه، وهاد الباج، وكاين هاد ال beige simple في المخدة simple جات غير بالمجدول، حتى هي كتجي رائعه. وكيف ما كتشوفوا معايا الثوب حتى هو شي حاجة غزاله. غنجيو دابا لهذا، كيف ما كتشوفوا معايا حتى هو شي حاجة زوينه، حتى هو فيه ثلاثة الالوان، فيه حتى هو هاد ال doré هذا، وفيه هاد قولوا vert eau بارد، وفيه الباج، ياك؟ الباج ديالو راه الفوق. كيف ما كتشوفوا معايا الباج، الثمن ديالو 89 درهم. الناس اللي غادي يجيو ان شاء الله، معاملة هما تبارك الله عليهم، زعما عندهم واحد المعاملة زوينة وغادي يديروا حسابي، اكيد غادي ينقصوا عليكم ان شاء الله في الطرف ديالك. المهم غادي يقدوا معاكم، الناس اللي غيبغيو يفرشوا غادي يقدوا معاكم في كل شيء. غندوزو دابا المبره، ياك؟ المبره، شوفوا معايا كاين هذا بغوكار ولا مبره؟ هذا بغوكار، باقي حنا في البغوكار. شوفوا معايا هذا، يا سلام كيفاش داير، ما شاء الله، تبارك الله. توب راه غير هذا ما غنقدروش نهزو فيه غير مترو، ما نقدروش نهزو، تبارك الله كيبان لك الثوب غزال. trois pièces. فيه. اييه، ها مازال. ال carreau ديالو. فيه حتى هي ديك الرشمه حتى هي بحال هكا. شوفوا معايا، وفي هذا يعني اللي غيبغي يدير كل غيبغيو يلعبوا به كما بغاو، اللي بغى. هذا كتبغي تدخل عليه حتى ال uni، كتدخل عليه ال uni. اللي غيبغيو يدخلوا حتى ال uni كما قال لكم السي سعيد دخلوه. بالنسبة للثمن ديالو 120 درهم، وتبارك الله راه ما نقولش لكم. كما قلت لكم غندوزو ما شاء الله المبره. شوفوا معايا البنات، يا سلام، هذه هي كيقولوا لنا المبره ديال تركيا، ياك؟ شوفوا معايا، شوفوا، واو تبارك الله. هذا déjà مفرشه، انا غنوريها لكم. كيف ما كتشوفوا هذه هي التفريشه ديالهم، جات غزاله. شوفوا معايا المخدة جات simple بالمجدول و double face، ياك سعيد خويا؟ وريها ليا ال face الاخر، يعني ملي غادي لا غيحطها في بلاصتها، ملي غتطلع لكم في راسكم كما قلت لكم هكا نقلبوها هكا simple. المهم نتوما كتلعبوا بها كما بغيتو، ملي كديروا المخدة double face كتلعبوا بها كما بغيتو. شوفوا معايا البنات، كيف ما قلت لكم هما راه يقدروا يتكلفوا لكم بالصالون كامل، واللي ما غيبغيش الصالون كامل يتكلفوا لكم غير بالطلامط وبالخياطه. ما شاء الله كيف ما كتشوفوا معايا كاينين هاد التويبات هادو قلتي ليا les accessoires ديال ديال الصالون. ديال الصالونات. Les cales d'eau. بحال هكا اللي غيبغي يدير petit coussin، déjà غنوريه غنصوروهم لكم. شوفوا معايا لوينات، يا سلام صراحة تبارك الله عليكم. كيف ما قلت لكم هذوك الثوب ديال les accessoires ها هو مفرشين فيه، مقادين فيه هاد les coussins هادو. بالنسبة لدابا دزنا للمطروز، كيبان ليا هذا المطروز تبارك الله واعر، شي حاجة همويه، جلسه تبارك الرحمن، جلسه رائعة كيف ما كتشوفوا، طويبله بالنقش، العود بالنقش. شوفوا معايا كيف ما قلت لكم يقدروا يتكلفوا لكم بكل شيء. بالعود، بهادو البونج، بكل شيء. كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للثمن ديال هاد المطروز، المطروز كيدير 450 درهم. 450 درهم. غندوزو لكم المطروز اللي عندهم، مازال عندكم موديلات ما شاء الله، غندوزو لكم تشوفوهم. شوفوا معايا البنات المطروز. بالنسبة لهذا شحال فيه من لون؟ فيه ثلاثه، فيه الازرق، البيج، وفيه ال gris. الازرق ديالو حتى هو. هذا gris بان ليا، لا gris، بان ليا gris وكيبان بصح بحال ال bleu foncé. شوفوا معايا غزالين، والثمن ديالهم 240 درهم يعني. وكيجي في التفريشه حتى هو شي حاجة هماويه، خطيرين في التفريشه صراحة، رائعين. المهم مازال الخير. شوفوا معايا المخدة كيفاش جات. غندوزو دابا لهاد المطروز هذا الاماراتي، ياك؟ المطروز الاماراتي بزواقه اخرى، يعني انا مولفه كنصور لكم هو كيبقى يتبدل في الزواقات، واكيد الثوب ضروري يكون هاد الزواقه. وواحد الغومه اخرى بانت ليا، الثوب ماشي هو هذاك اللي كيكون simple، بان ليا بحال فيه واحد ال ramage. ال ramage ماشي داك الثوب اللي كيكون. اي انا غنوريه لكم، شوفوا معايا ديك ال ramage، شوفوا معايا كيجي رائع. بالنسبة للثوب simple فيه ال ramage عندكم، يعني اللي غيبغي يكمل كاين عندكم ما شاء الله. الثمن ديال هاد الثوب هذا 260 درهم. تبارك الله. بالنسبة هادشي اللي disponible دابا في المحل، كاين هاد الثوب هذا حتى هو بان ليا فيه 5 pièces كيف ما كتشوفوا. فيه هذا فيه الورده الصغيرة، اييه الخشمه الصغيرة، وفيه هذه كبيرة، وفيه هذا كاين هذا ال simple. يعني اللي غيبغي يدير شي حاجة نتوما مخيرينهم، داكشي اللي كاين. كاين واحد، كاين le choix، اللي غيبغي شي حاجة تبارك الله راه كاينه. غادي توريني المطروز اللي عندكم، شوفوا معايا يا سلام. هادو كاينين الالوان ديالهم، كاين شوفوا معايا هاد ال rose، هذا rose bébé كيجي رائع حتى هو في التفريشه. كاين هذا فيه يعني يقدروا، اسمح لي، يقدروا يديروا في ال uni يا ال gold يا ال gris، يا ال gris ديالو هذا. يعني هاد الثوب هذا تقدروا كيمشي مع هاد وهاد ال gris غيمشي مع هاد ال simple هذا ما شاء الله. شوفوا معايا تبارك الرحمن ما شاء الله غزالين. حيت هاد البوغدو هو كيمشي مع هذا، كيجي خطير معاه. شوف ملي كنتي مدير ليها راه باين كيجي رائع معاه تبارك الله عليكم. بالنسبة للثمن ديالهم، شوفوا معايا البنات هاد التويب هذا ما شاء الله اللوان اللي فيه. بالنسبة لهذا نقدروا نديروه طلامط، نقدروا ديري طلامط ولا ديري غير باندات ديزين، غير باندات يعني خدات صغار مليوحين. اييه حيت هو الثوب شوية chargé، يعني نقدروا نديروا غير une bande هكا غير بحال هكا في الجلسة، نديروا واحد الباندا هكا يكون فيها هاد الثوب ونخرجوا منه les coussins، يعني واحد petit coussin بحال هادوك. اييه départ هو في الاول كتكملي بالحاجة ال simple مليح تبارك الله كيجيو رائعين. شوفوا معايا كاين هاد ال design الثاني ما شاء الله كيجي تا هو رائع حمقني، واللوينات اللي فيه يا سلام. فيه هاد ال nude هادو ما شاء الله غزالين. كاين هذا نقدروا نديروه، هذا بان ليا نقدروا نديروه بلدي رومي، يتخدم حتى في ال tapis هذا. هذا يقدر يتخدم بلدي رومي. ما شاء الله حتى هو رائع كيف ما كتشوفوا معايا تبارك الله. ما عندي ما نقول صراحة، المحل رائع. كاينين عندكم حتى les stores كيف ما كتشوفوا. عاد كاين واحد اخرين كيكونوا في غنوريوكم هادو اللي كيكونوا بلديين. كيف ما كتشوفوا معايا، هذا هو les catalogues ديال les stores. شوفوا معايا، واو، تبارك الله، يا سلام. زعما صراحه، بالنسبة سعيد خويا، غنسولك بالنسبة les stores، تقريبا les prix منين كيبداو؟ من 450 حتى 600 درهم. من 450 حتى 600 درهم. هادو المتر اكيد معروفين les stores. شحال كاينين؟ كاينين عندكم حتى الخوامي؟ حتى الخوامي كاينين. كاينين اللي غيبغيو ما كيبغوش يديروا les stores، كاينين حتى الخوامي. المهم غنوريكم غير على عجاله، بالنسبة غير تاخذوا فكرة اشنو كاين. اييه، ما شاء الله. دابا غندوزو ليهم. شوفوا، تبارك الله، باقي الخير، ما شاء الله. شوفوا، كما قلت لكم، واحد le choix كبير. دابا غندوزو لكم الرومي. كملي معاهم. نبقاو في البلديه. هادو هما بلديين. بلديه. هادو يقدروا يجيو بلدي رومي. هادو بلدي رومي، يعني الناس اللي كيبغيو ديالهم كيجي بحال حيت هادو ما فيهش يعني شي doré ولا argenté ولا هذا، يعني نقدروا نديروهم بلدي رومي، ما عندناش مشكل. مازال هادو، مازال ملي كيكونوا هاك داخلين فيهم شي حاجة بحال هكا، كيبقى يعني خاصنا نديروهم، كيفرضوا علينا انهم يكونوا في صالون بلدي. تا هما الثمن ديالهم قلتي لي منين كيبدا؟ نفس les prix. المهم غندوز كاع كاملين. وكاين هاد الرومي. معايا، ما شاء الله. حتى هما ما مازال دابا ما درناش لكم échantillon فيهم، وغادي يكون ان شاء الله. لا ما كاينين. جوج. المهم غنوريكم les échantillons في الاخرين. بالنسبة للرومي مازال ان شاء الله، ما هاد الساعة غادي يكونوا ان شاء الله. كاينين عندكم حتى les stores ديال البيوت النعاس الوليدات الصغار. الصغار كاينين. كيف ما كتشوفوا. كاين هذا الموديل، كاين هذا الموديل هذا. اييه، عليكم السلام ورحمة الله. Hello Kitty، كيف ما كتشوفوا. كاينين هادو ديال كلشي بخير. princesse. انا جاي. كاين تاني هادو كيكونوا simples، ياك؟ كيكونوا simples. simple. شوفوا معايا، و déjà راه كديروا حتى البيوت النعاس. كلشي. الوليدات الصغار، الكبار. كلشي. اييه، انا غنوريكم يعني قادين شي حاجة في l'échantillon. كيف ما كتشوفوا، مازال دابا ما جبنا ال coffret، غير سهينه. المهم كيف ما كتشوفوا، بالنسبة لهاد الثوب هذا اللي مغلف به، هذا anti-tache. anti-tache. اكيد anti-tache. anti-tache. يعني الا كانت شي حاجة كنجيو غير بالنسبة لهذا انا يعني شخصيا كاين عاوتاني اللي بغى يدير شي موديل واحد اخر، شي ثوب واحد اخر. ها يلاه كاين باغا نقول الكاتالوج لهم ديالهم واحد اخرين. ياك، تبارك الله عليكم. انا يلا باغا نقول لكم انه كاين اللي غادي يبغي جلد. لا، كاين اللي كيبغي جلد. كاين اللي كيبغي anti-tache. anti-tache. انا عن نفسي كنفضل l'anti-tache. علاش؟ لانه يقدر هكا الا دارت فيه شي حاجة كيتمسح. كيتمسح، كيبقاش la trace ما ديالو. كيبقاش la trace. ما كيتمسحش، ما كيتحببش. وما كيجيش مثلا ملي كنبقاو هكا شي دري صغير كيتقبو، يعني هذاك ديال الجلد شوية كيكون دغيا هذاك في ال risque. المهم كيف ما كتشوفوا، كيكونوا لوينات خطيرين في هذا اللي كيكون anti-tache. كاينه عندكم حتى ديال deux places، كيف ما كتشوفوا، ما شاء الله، خدمة رائعه. عندكم قلتي لي ال tapisserie ديالكم. tapisserie ديالنا حنا. كنصاوبوا هادشي. تبارك الله عليكم. المهم بالنسبة للناس اللي غادي يجيو ان شاء الله، غادي لا، تمينا. غيقادوا معاكم ان شاء الله. كاينين كما قلت لكم موديلات، قلتي لي كاينين عندكم ديال هاد le lit وديال، تبارك الله عليكم. المهم كيف ما كتشوفوا، كاينين عندهم حتى هاد الكراسة هادو كتصوبوهم. كنصاوبوا. هاد الديفانوات، شوفوا معايا، كاينين عندكم تقدروا ديروا للناس اللي بغاو. اللي بغاو. تقدروا ما ديروش هاد الظهر هذا، ديروه غير عادي. غير جلسة كاين عادية دايرة. غير دايره. يدار. المهم كاين عندهم تقريبا. كل شيء تقريبا كاين عندهم ما شاء الله. وكما قلت لكم لا الالوان ولا الخدمة ولا كل شيء فيه le choix تبارك الله. بالنسبة للناس اللي خارج كازا ان شاء الله وبغيتوا مثلا التفريشه ديالكم، غتعطيونا غير العبار للمحل، غنخلي لكم numéro التليفون ديالهم وغتواصلوا معاهم ان شاء الله. صيفطوا لهم العبار، يعني كاينه la livraison partout، يعني داخل المغرب وخارج المغرب ان شاء الله. وكما قلت لكم محل صراحة يستحق انني نصوروا لكم وانني نوريه لكم فين كاين. تبارك الله محل غزال، ونتمنوا لهم التيسير ولينا التيسير ان شاء الله. والى فيديو اخر ان شاء الله. دابا حنا في ال rond-point اللي حدا العمالة عين الشوب. حنا جايين من الطريق اللي جاي من مرجان وهابطين معاه، سميتو الشارع ابو بكر القادري. حنا واصلين هذا ال rond-point، كنمشيو معاه نيشان اتجاه ديال بوسكوره، بحال ماشيين لبوسكوره. كنخليو على اليسار ديالنا كنخليو العمالة ديال عين الشوق، ها هي هنا، وكنمشيو معاه حتى كنوصلوا شركة رونو. زيد ها هي وصلنا الاولانية شركة فيات، وعلى اليسار شركة هيونداي. كنزيد نقدموا شوية كنلقاو شركة رونو، ها هي على اليمين ديالنا. وحنا الشارع ديالنا en face ديال هاد الشركة رونو كاينه واحد الاتصالات وكاينه واحد التدريب كندخلوا معاه، هو داك هو هذا الشارع. وفيه واحد الموصوف سميتها clinique لينا. دخلنا في هذاك الشارع سميتو الشارع عثمان بن عفان في سيدي معروف. المهم كندخلو كنخليو la clinique لينا على اليسار ديالنا، وكنتقدموا شوية للداخل واحد 150 ولا 200 متر، وان شاء الله كاين المحل ديالنا على اليمين. هو الاشهار ديالو سميتو canapé déco en bleu، بزرق وصفر. وين باين في الشارع هو اللي تما في زرق وصفر، ما كاينش شي واحد اخر. en face ليه كاين واحد القهوة سميتها زينب، وحدانا كاين واحد النجار كيدير هذاك الشيء ديال les placards et voilà وصلنا للمحل، ونتمنى ان شاء الله تجيو عندنا. مرحبا بكم، المحل ديالكم، والف مرحبا.